أنا اسمي دارين العقاد، صاحبة مطعم ووتر كراست في المعادي في القاهرة. واحنا بنعمل بيتزا نابوليتانا أصلية تقليدية. جيت مصر من كام سنة وأنا بحب البيتزا نابوليتانا وبحاول يعني أدور عليها في أي مكان في العالم. ولما جينا مصر في الأول جربنا حاولنا ندور على بيتزا تشبه اللي أنا عارفاها واللي أنا بحبها وما لقيناش، فقلنا نعملها احنا. أبويا مصري، أمي سورية، هم اتقابلوا في فرنسا ومدرسين في فرنسا، وأنا اتولدت في السعودية وتربيت بين كندا والكويت وعشت في إنجلترا كذا سنة وعشت كام شهر برضو في آسيا في تايلاند وفي الهند. فأنا عندي ودلوقتي بقى كذا سنة في مصر الحمد لله. احنا البيتزارية الوحيدة في أفريقيا اللي عندها شهادة من الهيئة في إيطاليا اللي بتدي اعتماد للبيتزارياز اللي بتعمل بيتزا نابوليتانا أصلية. الهيئة دي اسمها اسوسياسيوني فيراتشي بيتزا نابوليتانا، وبتصدق إن احنا بنعمل بيتزا فيرا بيتزا أصلية نابوليتانا. من بعد سنة تقريبا وشوية من ما فتحنا أخدنا أول جايزة اللي هي من أفضل 10 بيتزا نابوليتانا برا إيطاليا، ومن بعد وتوب إن أفريكا. من بعد سنة من دي أخدنا من أفضل 100 بيتزارياز في العالم، هي دي الجاكيتة اللي أنا لابساها. يعني برضو الحمد لله أخدنا جوائز من جايدز أونلاين زي تريب ادفايزر و 7 ترافل و 50 بيست وورلد، يعني the world's 50 best. عندهم قسم اسمه 50 best discovery، فاحنا لما تخش كايرو على الويب سايت بتاعهم احنا ليستد يعني من افضل المطاعم في مصر. بيتزا نابوليتانا طبعا لما قررنا ان هو ده الكونسيبت بتاعنا وهو ده هي دي او هو ده البيزنس اللي احنا هنفتحه، رحت نابولي علشان انا I believe يعني I truly believe ان لو الحاجه هتتعمل تتعمل صح، وعلشان انا اعرف هي بتتعمل صح ازاي يبقى اتعلم في الاصل. فرحت نابولي عملت كورس، اتعلمت كل مبادئ البيتزا نابوليتانا الأصلية، وأكلت بيتزا لغاية ما قلت بس علشان أحفظ بالظبط الطعم بتاعها، وجربتها بدل المكان 100 وبس. ولما رجعت مصر ابتدينا بقى نجرب التجربات لغايه ما جبناها صح. لما رحت نابولي كنت انا اجرت المكان هنا وكنا لقيناه وكنا ابتدينا نكسر فيه وكنا طلبنا الفرن. انا عارفه برضو ان البيتزا نابوليتانا بتحتاج تتعمل في فرن معين، فطلبنا الفرن من نابولي، ابتدوا هم يشتغلوا فيه. فلما سافرت نابولي بقى رحت مصنع الفرن وعملت يعني حاجات، كنت بظبط يعني البيزنس كله على اساس ان انا ارجع افتح. فكنا اوريدي جاهزين يعني عارفين ان احنا هنفتح. فمن وقت ما انا رجعت مصر لغايه ما احنا عرفنا نفتح فعلا كان يعني في مثلا فتره 3 شهور. فيعني في عالم الخبز مفيش، الفرن بيبقى اهم حاجه. مش هعرف اجيب النتيجه اللي انا عايزاها زي ما هم عايزينها من غير ما انا اعمل او اخبز الحاجه دي في الفرن اللي هم عملوه للحاجه دي. فكان يعني من اهم يعني من اول البرايورتيز يعني الاولويات ان احنا نجيب الفرن النابوليتانو بتاعنا، وهو اصلا الاستثمار الرئيسي بتاعي في البيزنس بتاعي هو الفرن ده، علشان الفرن ده معمول على الايد بتكنيكس يعني ما اتغيرتش بقالها مئات السنوات، بماتيريالز مش هنعرف نلاقيها غير في المناطق اللي هي حوالين نابولي. مثلا السلاب بتاعته دي معموله من اللافا ستون بتاع فيزوفيوس. ف يعني ده من احسن، يعني دي افضل حاجه ممكن الواحد يشتريها للبيتزا نابوليتانا، هو فرن نابوليتانو. واصله اصلا هو الفرن البلدي بتاعنا. يعني في تاريخ البيتزا احنا بنتعلم ان الفرن النابوليتانو اصله هو الفرن البلدي المصري. المصريين القدماء هم اخترعوه واللي فضلوا يستخدموه لغايه النهارده. هو بس يعني اتطور مع الزمن ومع الثقافات اللي هي
انضمت الى الثقافه المصريه، وزي اليونانيين الثقافه اليونانيه والثقافه الرومانيه، is that right? رومان، الثقافه الرومانيه. فالتطوير حصل كده من مصر لليونان ومن اليونان لروما، يعني خلال زمن اخدوا فرن بدائي. كان احنا زي ما احنا لغايه دلوقتي بنحط النار من تحت وبنخبز فوقيه، اليونانيين خلوا عندهم حطب، خلوا الحطب جنب الاكل، والروم اخدوا الديزاين وحسنوه علشان يعرف يوصل درجة حرارة 500 يعني 500 degree سلسيوس. الحتوتة الحلوة من إيطاليا اللي أنا علمتها في إيطاليا هي إن البيتزا أصلها مصري، وإن كل عمايل العجين المتخمر وكل اللي يخص التخمير، الدقيق بالذات أصله مصري. والمصريين هم اللي هدوا للعالم فن العيش والساوردو وتخمير القمح. كانوا يخبزوا البيتزا القديمة هنقول على أفران أصلها أصل الفرن اللي احنا بنستخدمه النهاردة. فاللي اتعلمناه في إيطاليا هو إن اللي رحنا نتعلمه في ايطاليا هم يعني في الاخر يجوا يقولوا لنا اللي احنا ما نعرفوش، اللي احنا مش بنقدره، اللي احنا اصل الحاجه اللي احنا بنحبها النهارده جت من ارضنا، جت من مصر، وجت من القمح اللي كنا نزرعه في مصر. عمايل العجن اللي بتشبه الفطير والبيتزا والباجيت والحاجات كانت موجوده من وقت الفراعنه. يعني الناس كتيره بتفتكر ان الفيلو ده فن يوناني، الفيلو شيتس، بس ده اصله مصري. والمصريين القدماء كانوا يعملوا حاجه تشبه الفطير المشلتت اللي احنا نعرفه النهارده. فحاجات كتيره تخص العجين بالذات ممكن نلاقي لها اصل في مصر. حتى الكيك، يعني كلمه كيك اسم فرعوني، كحك، اللي هي كان دقيق بدل ما يبقى متخمر كان اللي احنا بنقول عنه بالانجليزي enriched dough، يعني عجينه بيتحط فيها يا لبن يا زبده يا زيت علشان تبقى rich cakey dough. فاي حاجه ليها دعوه هنقول في الفن ده ممكن نلاقي له اصل في مصر. In the pizza world مفيش ستات كتير، مفيش ستات خالص. يعني من 100 بيتزاريا، من افضل 100 بيتزاريا في العالم، مفيش غيري انا وبيتزاريا تانية that are headed by a female chef. ففي الاسبكت ده حتى مش بس في مصر، في عالم البيتزا كله الستات نادرة. عمايل البيتزا او البيتزا اندستري عامة في العالم كله is a male dominated industry، يعني مفيش ستات كتيرة لسه بتخش مجال البيتزا بالذات. انا اخترت البيتزا نابوليتانا علشان اول حاجة بحبها، وعلشان هي الاصل. هم اللي اخترعوا البيتزا، وكان انا ليا فضول ان وليا حلم ان احنا نجيب حاجه اصليه تقليديه لمصر زي ما هي بتتعمل في بلدها، من غير ما ندي التاتش بتاعنا، من غير ما نغير فيها. هي معروفه ومحبوبه بالطريقه اللي هي معموله بيها، وهم الاصل. بحب الحاجات التقليديه قوي. انا بحب الاكل التقليدي علشان هو الاكل ده اللي استحمل زمن واللي فضل معانا مهما كانت الثقافه اللي اخترعته. حبي للبيتزا جه من حبي للعيش. لما كنت في كندا كنت حامل بابني الاولاني، كان ليا نفس اكل عيش فرنساوي اللي هم احسن ناس برايي كانوا بيعملوا الباجيت واللوفز والحاجات دي في وقتها. حتى في مونتريال يعني لما الواحد عايز يجيب حاجه فينوزغيه او بيكري حلوه بيروح عند الفرنسيين. بس المشكله كانت ان الحاجات دي غاليه قوي. يعني انا ممكن في كندا اجيب لوف بتاعت بريد بتاعت يعني كونتري لوف او بان كومباني ب $14 مثلا، بس كيلو دقيق $1 او اقل. فانا قلت لنفسي اكيد في طريقه ان انا اقدر يعني اتعلم اعمل الحاجات دي في البيت، اكيد ليها طريقه. فقعدت اقرا واقرا واقرا، وكل ما قريت وكل ما جربت كل ما الحاجه يعني نجحت معايا كل ما حبيت اكتر. طبعا الريوردز وذ بريد يعني اتس almost instant، يعني مفيش حد ممكن يقاوم ريحه
العيش لما بيتخبز في البيت او في اي مكان، فان انا اقدر اعمل كده كل يوم في البيت دي بقيت يعني مهووسه. على مدى السنين بقى اتحسنت. ولما جينا مصر كان خلاص كنا عندنا حلم نفتح بيزنس انا وجوزي، وعارفين ان في فرص كتيره في مصر لسه مش يعني او حاجات لسه ما اتعملتش، يعني لسه الناس ما جربتهاش، الثقافه دي لسه ما وصلتش. بس المصريين بيسافروا وبيشوفوا بيدوقوا الحاجات دي بره وبيعوزوها برضو يعني يلاقوها في مصر. بعد ما احنا ابتدينا البيتزاريا وبعد ما يعني هي ابتدت تشتغل وانا علمت ناس وكده، كنت اون ذا سايد اصحى بدري واحاول اظبط باجات، يعني عشان هم بيقولوا في عالم البيكري the baguette بالانجليزي the baguette is the stick by which a baker is measured. So if you can make a great baguette then you are a good baker. انا كنت عايزه تشالنج ده، كنت عايزه اثبت ان انا اقدر اعمل باجيت زي ما بتتعمل في فرنسا، زي ما انا عرفت اعمل يعني بيتزا زي ما بتتعمل في نابولي. الفرق بس ان انا ما كنتش عايزه استخدم دقيق مستورد، علشان دي كانت حاجه صعبه. يعني انا كنت عارفه من ورا البيتزا ان الحاجات دي ممكن تتقطع، وان احنا المفروض عندنا دقيق، ده القمح ابتدى هنا، الدقيق ابتدى هنا. فكنت عايزه استخدم يعني ingredients local واعمل باجات الفرنسيين يرضوا عليها او يرضوا عنها يعني. فالحمد لله عرفنا نعمل كده. وكنت السنه اللي فاتت يعني كنت باجات سبلاير للليسيه فرنسي في المعادي في القاهره. ومن بعد يعني من ورا كده جالنا اوبورتيونيتي ان يبقى في انفسترز عايزين يفتحوا معانا كونسيبت جديد، فقلنا لهم احنا عايزين نفتح بيكري، وانا عندي حلم اصلا قبل البيتزا ان احنا نعمل بيكري. فاخترعنا او يعني we created the daily needs. وكان عندي امل في الكونسبت الجديد ده، او عندي يعني فكره ان احنا مش بس نعمل الحاجات اللي هي بتاعت بره بس باحسن جوده. فلقيت بروجكت كانت عاملاه ناشونال جيوغرافيك في سنه 1993. بعتوا تيم بعثة علشان يدرسوا البيكري اللي لقوها جنب الأهرامات، اللي هي كانت بتعمل عيش للناس اللي بنت الأهرامات، للمدينة اللي كان فيها آلاف المصريين اللي كانوا بيبنوا كل يوم على مدى 23-50 سنة الأهرامات. فالناس دي كانت بتاكل وكانوا بيدفعوا لهم بالعيش، كان كل مصري له 10 رغيفة عيش وجالونين بيرة طالما هو شغال في أهرامات. فلقوا البيكري دي يعني عملوا لها الابحاث، ومن ضمن العلماء اللي كانوا موجودين واحد مايكروبيولوجيست وباثولوجيست عرف يستخرج الخميره اللي كانوا المصريين القدماء بيستخدموها علشان يخمروا العيش بتاعهم في البيكري دي. والخميره دي يعني he isolated it and called it، يعني سماها the Giza culture، وبنشفها ودلوقتي بقت يعني حاجه الواحد ممكن يشتريه. فهي دي بقى الخميره اللي عمرها 4000 سنه. كل يوم لازم ناكلها، بنخلي حبه صغيرين زي زمان، وبنزود عليهم ميه ودقيق كل يوم على حسب كميه العجن اللي عايزين نعمله لبكره. فالبروسيس كله بياخد يومين علشان في الاخر يطلع لنا لوف كانتري لوف مثلا زي زمان. محتاجين يومين، يوم للخميره ويوم تاني للعجينه. يعني في عالم البيكري الناس بتتكلم كتير عن مين عنده اقدم ساوردو كلتشر، او انا الساوردو بتاعي من جدي، او الساوردو بتاعي من، علشان احنا من زمان كنا كده نخمر العيش كده، الجار يدي للجار وللام تدي للبنت، والممكن الكلتشر تعيش معانا كتير. ودلوقتي هي الكلتشر اللي احنا بنخمر كل العيش اللي في البيكري فيه. فبس الساوردو كلتشر بتاعتنا عمرها 4000 سنه.